يدخل اخر ليله بينام واسمع صوت الشخير، فانا قلت الشخير هذا كذا، فانا قلت الشخير هذا من نايف، انا يعني نايف كان جنبي في الغرفه، يعني ما كان بيننا بيبان، غرفته كانت جنب غرفتي على طول، فانا كنت اسمع شخير. عن اسد داخل، استغفر الله العظيم. اقسم بالله يمين بالله يقول لك يحلي ويشرب قهوه والكرنيش تلقاه يهرول. يهدود نفس قمامات ها. يا ولد بس ما ادري مشيتك كذا ولا كيف. يمشي زي الحيه ما عمدها. يا ماما يا طيب فانا كنت احسب لي شاخر نايف.